بس شوفوا لي هذا الجمال. تقسيم سيناتور من ال 160، يعني من ال 6 انج للانج، تقسيم Y من ال 160 الحد ابو الانج، وكذلك ب يعني 160 في 160 في 110. هذا يعني موجود ب تقسيم تحويله، وكذلك موجود تقسيم عدل. باوع، تقسيم عدل المتعارف عليه القديم مالتنا، بس شنو؟ تحويله من نوبي، يعني ما يحتاج تخلي تحويله. يعني هذا 110 في 110، 110 في 75، 110 في 50، خط واحد. هذا تقسيم تحويله بس لكن Y مو عدل، 110 في 75 و110 في 50. تقسيم تحويله جانبي احنا نسميه صليب، هذا لا تلاحظه 110 في 5 في 5 75 و110 في 50. تلاحظ كمية الجمال اللي موجودة. لاحظ، هذا تقسيم شجرة، تقسيم صليب ابو 3 انش، هذا ابو ال4 انش، هذا ابو ال4 في 3، هذا ابو ال4 شجرة اللي احنا نعرفه. شباب، ترى ماكو ماركة بالعراق هسه بيها بس بالتقسيم هالقد موديلات. يعني اذا اريد احسب لك اياهن يعبرن بصراحة ل 15 موديل بس بالتقسيم. زين، عندك بعد العكس، عندك التحويله، عندك مجمع القلي، عندك القليات. يا اخي والله متعددة الموديلات. باوع هسه هذا، شوف هذا التقسيم، هذا تقسيم 100 160 في 100 في 110، هذا 160 في 110، بس لكن هذا Y، هذا شنو؟ هذا عدل. يا اخي انت من تريد تشتغل هنا ب Smart Home راح تجيب الحاجة هي نفسها اللي انت تريدها، راح تخليها بالشغل، ما تتعب وتظل تخلي تحاويل على مود تخرج الخط اللي انت تريده او تدخل الخط للمجاري اللي انت تريده، ناهيك عن التانجيت ال Smart Home اللي هو افضل انواع التانجيت حاليا اللي بالسوق. هواي من الشباب اللي مشتغلين به يعرفوه. بس لاحظ انه الامكانية حتى ال cleaner Smart Home.